يلا حجي مطارات مطارات فوق وفوق وفوق ونورا نجرة. انت طالما دخلت السعوديه بالتاشيره دي قبل التاشيره ما تخلص قبل 20 لو بيوم واحد بس اتاكد. جاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله $200 para